كيما راكم تشوفوا خوتي هذا الرونو 5، يلا نروحوا نشوفوها في ال nouveau. مرحبا بكم. voilà خوتي الرونو 5. كاينه في ال jaune، كاينه في ال vert، وكاينه في ال bleu. voilà اعطونا رايكم خوتي في التعليقات، واش رايكم في ال nouveau هذه الرونو 5. voilà وهذه في ال bleu، ما رايكم خوتي؟ Dans la vert et dans la bleue, les sièges sont il y a regardé. Par contre, il n'y avait pas les planches baguettes. Hein? Bleu. Bleu couleur jean. C'est bleu couleur jean. Bleu, c'est bon. Et voilà خوتي، المهم كيما راكم تشوفوا خوتي الرونو 5 الجديدة.